تجليات المطلع الثالث. الشمس الآن تنحني في الفضاء راكعة فتنشر الظلال مسبحة في كل مكان، فلكل غصن أو طلل ظل في الأرض طوله مثله وزيادة، حتى الأعشاب الصغيرة بسطت على المراعي نقوشا من لون الهدوء. لكنك وحدك يا سالك ما زلت تضرب في صخب الحياة وتدافع أدخنة اللهيب، حتى إذا غار نبع المعين المستسقى من صلاة الظهر وغيض مدده بقلبك، أحسست بأبخرة العطش اللاهب تصاعد من فؤادك، فتطلع بعينك الداعيتين إلى السماء وينهمر الآذان من جديد. كان الكوكب يتحرك هذه المرة بصعوبة، فأدخنة الأسواق قد كثفت وأثقلت فضاء المرار، فحاصرت بجحافلها أجنحة المحبين. هذا وقت يشتعل فيه وطيس المال والأعمال، فلكل دقيقة وزن، ساعة من زمن الغداء، وللشمس اعتصار في وهج العصر تذوب منه قطرة قطرة حتى تفنى في الغروب. إخفاءة واحدة منك يا سالك بعد الآذان ويكون نهارك قد مات. فالق ما في يدك وانفض بنانك من رماد الحياة الفانية وادخل شلال الفلاح. فالكون كله يصدح الساعة أن حي على الفلاح، حي على الفلاح، وترشك بيانات النبوة رشا مباركا يبعث الحياة في النفس الجاف. إن هذه الصلاة يعني صلاة العصر عرضت على من كان قبلكم فضيعوها، فمن حافظ عليها كان له أجره مرتين، ولا صلاة بعدها حتى يطلع الشاهد، وهو أول نجم يبزغ بعيد الغروب يشهد موت النهار وأول ميلاد الليل. أجيال من الأمم قبل هذه الأمة كانت تقيم الصلاة، أغواها الشيطان فأغفت لدى بارقة العصر فضلت قوافلها السبيل. وللعصر احتفال الفجر الملائكي، فوا حسرة على من فاتته فتوحات النور. ألا أيتها الأغصان العجفاء أورقي لبهجة الأوراد القرآنية أنداء وريحانا، فإنه يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. فيا أيها الباني حصن الزخرف من خفقات العمر الفاني، لك اللحظة أن تخلد البناء أو تنسفه نسفا، فوقفة خاشعة بين يدي المولى عز وجل من قبل الغروب هي فاتحة الخلود. وأما من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله. أو تنسى عجبا، وأي عين هذه التي تغفو، وأي ذاكرة هذه التي تشرد، وهل الذي تفوته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله. ألا يا طير جرد فؤادك من دخن التراب، وانفض جناحك من غبار الغفلة، وارحل إلى مولاك. هذا زادك قد نفد، والطريق أمامك قفار، والمولى يدعوك الساعة إلى مائدة تدلت أغصانها دانية القطاف، عناقيد سيالة تروي بنورها الركراك حشى الفؤاد اللاهث في قيظ النوى والسراب. فرو حدائقك أنسا يا ولدي قبل بكاء الأصيل. هذا باب الوصول الخفي، تفضي المناجاة فيه سرا عبر 4 ركعات إلى آخر درجة من معراج النهار، بدءا بالفجر حتى صلاة العصر.
فإذا بك ساجد لدى الأعتاب العليا تنهل ببصرك من جمال الله، لا تضام في وصال المحبوب شيئا. كان جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه ينثر أزهار المحبة على طريق الله بين يدي السالكين، وهو يقول: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة البدر فقال: إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر، لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا. وتومض في القلب السائر بشرتان: الجنة ولقاء الملك الكريم. هنا صلاة العصر، هنا واسطة العقد الدري، ساعة الاكتمال البدري عبر طول المدار. فارشف كأسك يا عابد وذق ما صلاة العصر، ثم اركب جناحك ودر عبر مواجيد العمر قائما في صفوف السالكين قانتا لله رب العالمين. وادخل فضاء الربيع مرتلا: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. تجليات المطلع الرابع. ويطلع الشاهد في السماء نجما فضي النبضات، كانت الشمس قد توارت بالحجاب، فأقفلت أسراب الطيور رائحة إلى أوكارها، وقد سالت أنداء الشفق الغارب على أجنحتها، طهورا غيبي المذاق يفتح نظر القلب مباشرة على عالم الآخرة. كل شيء يرحل في هذا الوجود، فلا غدوة بغير رواح. كان النهار عمرا مصغرا بكل مراحله، مستفتق برعما فجري اللون حتى شاب ثم شاخ فمات. وتؤوب إلى ذاتك بعد سكون عاصفة النهار الصاخبة، تجر جناحك المتعب وتصغي إلى شجا قلبك وهو يودع ورقة من أوراق غصنه المعدودة بخفقات تذوب تترى في الشفق الحزين. كان الأذان نسيما طيبا يحدو الفؤاد الجريح إلى روح الله، فيمتلئ الغصن ندى من رشحه الكريم، ويهتز أملا وشوقا إلى عفوه الحليم. ألا وإنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. فتشعر بالراحة تنساب خفة وطمأنينة بين جناحيك، وتنطلق الحناجر مغردة في سيرها بدعاء المساء تدعو منيبة إلى الله: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ففرارا يا قلب إلى الحي القيوم، إلى الملك الذي لا يزول، وادخل على مولاك ممسيا من باب صلاة خاتمة النهار وفاتحة الليل. هذه هي اللحظة الفاصلة بين عالمين، لكل عالم منهما أحواله وتجلياته وأذواقه. الغروب لحظة لها ما لها في مواجيد العبد السالك، فكيف أنت إذ تنثر دمعتي فراق ولقاء على صفحات عمرك الراحل، إذ توقد بهجة المغرب محتفلا في خوف ورجاء، فتتميز اللحظة بصلاتها الثلاثية تختتم بها مدارج الفضاء النهاري لتفتتح مدارج فضاء آخر من جهة مدارك الثانية. فاختم يا عبد موترا بصلاتك، فإنما جعل الوتر خاتما، وصلاة المغرب وتر النهار، وإن عملا لا ختم عليه لهو أبتر. الله أكبر. ويصدح الطير بالقرآن جهرا، وهو يرسم للملأ حقيقة الكون الغاربة أيان مرساها، فتحلق الأسراب وهي تجأر إلى مولاها، عسى أن تستنير برضا وجهه الكريم، والكون يتحول من مشرقه إلى مغربه،
تنبيها للغافلين، فتأفل أجرام وتبرز أخرى، ولكل شروق غروب، وإنما الباقي هو رب المشارق والمغارب، ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله، إن الله واسع عليم. ويوقد العبد قنديل الصلاة محتفلا بأنوار الله، وتبقى أجنحة أخرى ظلت تعبد أشعة الشمس في لهب المال والأعمال بغير أنيس، فتبيت حائرة في ظلمات التيه. وللمحب صوت شجي يتدفق بالقرآن، فتنتشر الهداية أنوارا تدعو الحائرين إلى الله. هذا نهارك قد أفل، فيا أيها الجناح الشارد، وما يدريك لعل الدور عليك، بل من عودك الفاني هو قد انصرم. فاسلك فضاء الأجنحة الآيبة إلى الله قبل فوات الأوان، واشهد مع العبد المهتدي توبة الغروب الندية. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون، إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. ويدلج المحبون إلى الله تحفهم قناديل الأنس، ويحدوهم جمال الرجاء. تجليات المطلع الخامس. الآن يطفو سواد الليل الساجي على آخر آثار النهار، فيمحو الشفق الدامع على المغارب، ويزرع نجوما درية الوميض، ثم يبدأ احتفال السالكين بانطلاق لحظة السرى. كان الليل قد سكن وآوت الأنفاس إلى كهوفها، وانقطعت أصداء الضفادع إلا قليلا، وللأجساد ساعة ارتخاء على أرائك الراحة من بعد ما مسها من لغوب النهار. تترقب عشاء ساخنا، أو تنثر ثرثارتها في سمر المتعبين، أو تتملى أخبار الدنيا من شاشة أو مذياع، في كسل يعتقل أجنافها الذابلة شيئا فشيئا حتى تستسلم لمنامها. فأي نداء هذا الذي يمكن أن ينهضها الآن؟ وتغوص في ذاتك يا عبد في ارتقاب الصلاة، مسترجعا صور المعارك من الغداة إلى المساء. تقف عند هفوات القلب وكبوات الخطى، وتحس بالأدران تثقل جناحك وتعلو سعفك الساكن، فتتطوق إلى شلال الرحمة ورشحات الغفران، حتى إذا غمر الأذان دلجة السالكين بنوره كنت تتلمس بشائر الحبيب المتجلية على قلوب المحبين في عتمات الطريق، فتنهمر الكلمات على غصنك برشاش من نشاط الروح، أن كانت الأغصان قد استراحت إلى جذوعها فذاقت طعم الاسترخاء بما علاها من غبار، ولكن يأبى عليها الله إلا أن تنام طاهرة الزهور ريانة العروق ندية الأفنان، فيلاحقها صدى التذكير بالحقيقة العميقة، مخرجا إياها من دلجة اللحظة إلى فضاء النور الضارب في أعماق الكون. الله أكبر، الله أكبر. وتتواتر صور الحقيقة في نشيد الأتقياء، ثم يبادر المقربون بترك الأوكار ونفد السمر، وتنساب الأسراب إلى الصلاة من جديد. وإنما وقت التجلي الخامس في مدار العبد السالك هو عمق الليل الساجي، يبدأ منه عفو الله بعد مغيب الشفق، ويكتمل منه فضله ورضوانه عند ثلث الليل الأول أو نصفه. وللحبيب المصطفى إشارة علم للمحبين. قال الصحابي الخدوم أنس بن مالك رضي الله عنه: أخر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل ثم صلى، ثم قال: صلى الناس وناموا، أما إنكم في صلاة ما انتظرتموها. قال أنس:
كأني أنظر إلى وبيص خاتمه ليلة إذ. فللذكرى الطيبة ارتسام في القلب لدى العبد المحب، حتى بريق الخاتم في يديه عليه الصلاة والسلام. وكيف لا، وهذا المشوق يملأ عينيه من أنوار رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويلتقي منه كلمات النبوة الطاهرة بكل جوارحه. وينصر المصطفى صلى الله عليه وسلم حكمة الخير نجما دريا يضيء إلى يوم القيامة هداية للمتبتلين. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم أن يؤخروا العشاء إلى ثلث الليل أو نصفه. فما سر ذلك يا رسول الله؟ لأنكم قد فضلتم بها على سائر الأمم، ولم تصلها أمة قبلكم. يا لجمال التفرد في عبادة الملك الودود، ويا لكرم تفضيله لأمة الغر المحجلين. فانهل من جداول إحسانه يا صاح أنوارا يتيمية المنابع، واسجد لمولاك في غسق الليل شاكرا لأنعمه. ولصلاة العشاء تجليات الصفاء، وأريج الأتقياء في معارج النور المنسابة عبر سكون المحبة، وريحان الشهادة إلى مقام الصديقين عند الملك القدوس السلام. بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. كل الزهور تقبض أنفاسك ليلا إلا شجرة مسك الليل، أي ليلك، فهو وحده يبسط أزهاره الندية، ويرسل الأريج إلى كل مكان، ويصنع من اللحظة الداجية حفلة من أنوار الطيب تجول بمواكب المحبين في مملكة الله عبر رحلة ليلية الجمال ملائكية الحداء لاكتشاف كنوز الرحمن بسامر الجلال. تلك كأس لا يتاح اكتشافها إلا بدلجتين، الفجر والعشاء. وإن أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. هنا مطلع الكوكب الدري، ميلاد عمران الروح في غفلة اللحظة الصاخبة. فلك الساعة يا صاح أن تنال من أنوار السكون بعتمة العشاء أمواجا من وميض المعرفة بالله، ولها على القلب وقع القرب بال صخب ولا جلب. فاحرص يا ولدي على دخولها مع سرب الأجنحة المنتظمة جماعة في عقد الدري الملائكي، تنل من وهج ناشئة الليل مصباح القانتين. وليس من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل. ففجر أيها المحب عيون الكوثر الأربع ركعات عبقات من أريج الجنة، تغرف في الأولين ما تشاء من ركراك الترتيل جهرا، حتى تمتلئ حدائقك بربيع القرآن، ثم تسكن في الآخرتين لتتأمل الجمال في عطاء الله وفيضه البهي، مناجيا إياه في خشوع الشاكرين. ذلك شلال الليل الوضاء، فكيف تنام يا غصن مثقلا بأدرانك دون تطهر، ولا تستدر تجليات النور. ألا يا أيها الجناح الراحل بمدار التعبد، تلك مطالع الكوكب الدري الخمسة، تجليات المدد الإلهي بين ساعات الليل والنهار، عبر مواقيت متوازنة الفواصل، لإمداد غصنك السالك بأنداء الروح، عسى أن تجنو رياحينك من أدخنة الفحشاء والمنكر، وتبقى محفوظة بين أجنحة الملائكة الطاهرة. فوقت حركاتك يا ولدي كلها على وازن المطالع الدرية، وليبتهج قلبك باحتفالات الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.